يلا اعملوا لكم مهمه شويه، عايزين نخلص تحميل قبل الظهريه. يلا يا بنتي توهي. شفت؟ ايوه يا معلم. اهدى. ايه في ايه؟ الحلب دي مش زي بعضه. ازاي يا معلم؟ يعني في اقفاص نمره واحد واقفاص نمره اتنين. العنب كله زي بعضيها يا معلم. العنب ده مش هتبع الثمن اللي اتفقنا عليه. كراهيه يا معلم، ايه الكلام اللي بتقوله ده؟ بقى ده اتفقنا. القفص نمره واحد اخده باربعه ساغ ونص، ونمره اتنين بتلاته بس. ليه بقى؟ القفصه هي هي والعنب هو هو، وان كان في حاجه كده ولا كده ايه علينا وعليك بقى على البيع والشاري. انت هتخترعي لنا اختراعات. وانت ايه دخلك بالموضوع ده؟ الا دخلي، صاحب المال قال لي انا خلي بالي على كل حاجه. كده؟ ايوه كده. طب مش هشتري العنب وبقوا اشبعوه بقى.